الكيزان طبعا ليلة الله فكت منهم وخلاص، طلعوا اصبعهم ملحوس وطلعوا زي ما بقولوا زي جمل العصاره لافي حول نفسه. والله العظيم الكلام ده بالظبط انتوا اللي دايرينه من 15 ابريل. الناس ده الجيش شنو البصيحه اللي بتعرفوه ذاك زوت انتهى، يبقى تلو بلا جيش. بقوا رجعوا للشعب، استعطفوه، يستنفروا، استنفروا ناس الجزيرة قرضوه، استنفروا ناس كيكل لما ودوه ام صميم والحمادي وام سياله زق دنيا زايله ونعيم كي زايل. تتذكروا زمن الشكيري كان بيبكي: واي يا كيكل، لو ما ادوك مسيرات تستطلع عليك ما تجي ما تمشي تكاتل. وين الزواطة؟ طبعا الدقة ديك توبتهم توبة نفسية جسدية بدنية، حلفوا طلاق في طلاق تاني ما يمشوا يكاتلوا للكيزان. تلموا هنا الكيزان شنو؟ فقدوا السيطرة، لا تاني في لا كيكل بيقاتل لهم، الزواطة ما بكاتلوا، اخافوا الدقة دي خوفتهم، ومعلمينهم زي ما بيقولوا ناس الصياد وغيره وناس المتحرك بتاع البراؤون بتاع المهندسين بتاعين الكواي زت اتلحسوا فيهم صميمة هناك وطلعوا شنو؟ اصبعا ملحوس. هسي الان فيها دي فضل له شنو؟ حربة قلبوها لحربة شنو؟ اطعنوا في ظهره بود عمه، اطعنوا في ظهره بود عمه. كدي كدي ما نلاقين حكم، لكن كان نتفشى ساي، كان نتفشى فيهم عرب الشتات دي، فبقوا يشتغلوا حربة التعرصة دي. فدار اقول لكم قولة: الجاكم ما جاكم بسالفة، ولا موسى هلال جاكم بسالفة، ولا السافرنا جاكم بسالفة، ولا بقيقيلة جاكم بسالفة. كلهم من نص كلتشي لربع كلتشي لصفر كلتشي، والله العظيم كلهم ربع ونص وكلتشي كامل ذاته ما في. وبكثرة الوصف زي ما قال لكم زولكم الانصرافي القائد اللي نحن بنعرفه صح، قائد بينشق بقوته وبدنيته، لكن قائد بيجينا الله رقبته لابس له كرافت، لابس له بدله ومصبج كده زي الصبج، واللبسه ذاته البدلة ذاته فوقه ما جاي. ها ده انا ما لاقتني اللي عندكم انتوا دي. فانتوا ما عندكم حاجة، حربتكم انتهت، بقت فقط عبارة عن حرب شنو؟ تعرصه ومعرصه ونخاس بتاع جبنات. فيا كيزان الجبنات وكيزان السجم تقنبوا بس، انتوا ممتوكين. السودان ده تاني ما عندكم فيه حاجة ولا عندكم فيه مثقال ذره، وعارفين رقبتكم كذي كذي الحرب دي خسرتوها، وما حتظلوا في حكم تاني ولا حتظلوا في جماجم شعب تاني، وخلاص بقيتوا كذي اللي مقرزن كان مفشى. ادفع قروش اجيب السافرنا كان مقرزهم بيه، ادفع قروش اجيب داك مقرزه. وكده كده انا سمعت تحت تحت قالوا السافرنا دي زمان كان في كوبري في سجن الهدى، ركبتوه بقاروره بزيت جوا مسكينه، فعشان كده كسرت عينه جاكل لافي. لكن زول شريف كده ما بيجيكم انتوا هنا، زول اللي بيجيكم ده اللي حتالة المجتمع، يا تابع القرش يا عينه كاسرينها، من الاثنين حاجتين. فانتوا ما عندكم حاجة، حاجة ما عندكم، الليلتكم انتهت، انهرتوا انهيار عصبي. وحرب التعرصة والمعرصة وحرب الجبنات ما بتجيب لكم نصر، نصر ما في. تأسيس لأي خسيس، تأسيس في جمجمة أي كوز راسه لافي، تأسيس ودقله رئيس. كنت في حرب التعرصة ونحن في الميادين، الدايرنا في الميادين اللي جينا عشان نوريك الفتك والمتك والحفر والدفن والخطف واللطف والحرب الاقتصادية. بل يا أخي كيزان معردين إلى مصر هاربين، 5000 ضابط برتب عليا داخلين مصر تهريب يا.